السلام عليكم. شقة بيت الوطن أمريكي، صالة كبيرة حرف ال، تاخد 3 قطع، تطلع مباشرة على البحر، راس حربة 70 صوت الهواء، البلكونة، في التشطيبات الداخلية شغالين فيها، في الواجهات البحر. ده الممشى الجديد اللي بيتعمل في خطة تطوير الشاطئ. شقة مساحة 210 متر. دي قطعة كمان، مثلا بيعملوا الديكورات، مثلا اللي عايز يعمل قاعدة هنا بلاي ستيشن وحاجة للأطفال. أوضة، حمام، ودي أوضة برضو. طبعا التصوير بيجي ينقل لك حوالي 60% من المشروع، راس وديل، يعني انت مش مجروح لا امامي ولا خلفي. دي الأوضة التالتة، برضو راس وديل مش مجروحة نهائي. حمام، يعني عندك 3 حمامات، 3 أوض، صالة، 3 قطع، 210 متر. طيب، بيت الوطن معروف الشغل فيه، او القطع اللي موجوده فيه، او اللي متابعنا على الصفحه ومتابع شركه رخا او متابع مصطفى رخا، بتلاقي A و B و C اللي هي الشريحه المستهدفه. A طبعا اللي هي طبعا التوب، اللي هي طبعا بيت الوطن القديم والاكثر تميز، يليه الاكثر تميز. B اللي هي غرب حورس وكل القطع الصغيره اللي نزلت، البارك والكلام من ده. C طبعا اللي هي بتبقى جنب جنة مصر والمستثمر، واللي هي مثلا اقلهم. بيت الوطن الراس حربة ده يعتبر A كلاس، لان ليه A كلاس؟ ليه اشمعنى القطعه دي بتبقى اميز قطعه موجوده؟ عشان خاطر اللي هي على مستوى الساحل كله، دمياط على المحافظه كلها 16 قطعه، حوالي 16 قطعه فقط اللي موجودين، شايفين البحر ووضوح الرؤيه اللي هي موجود، اللي هي راس حربة. وطبعا 16 قطعه دول بيتزاحموا فيهم مين؟ 3 محافظات. طبعا نصيب الاسد هنا اللي هي زي الدقهليه، طبعا نصيب الاسد 70% من اهل دمياط الجديده دقهليه، وبعديها كفر الشيخ، واخرها وده دمياط، لان دمياط اصلا باتجاههم اكتر راس البر. فربنا يوفقكم يا رب وتبقى من نصيبكم.